احنا جبناه بالطب هناك، والشباب وقت الصلاة ما تحلى البخير إلا في أوقات الصلاة. أيوة. فضروري وقت الصلاة صلاة، ووقت المحاضرة محاضرة، ووقت اللعب والنشاط أيضا يكون لا شك إنه هذا يعمل لكم ريفرشمنت ويخلي الإنسان يرجع المحاضرات وهو أكتف. يعني ما أريد أن أطيح أكثر من كذا، ولكن في رجاء أخير أو طلب وحيد وأخير، وهو أننا بشر ونحن نتحرك الحمد لله كل يوم أفضل من يوم اللي قبله. والإنسان اللي يمشي يا شباب، الإنسان اللي ياخذ خطوات ويعني يتحرك لابد أن يخطئ. لا يخطئ إلى الإنسان النايم. خلاص ما دام بنتحرك لابد أن الخطأ وارد ونحن بشر. ولذلك رجائي منكم إذا كان في أي إنسان له تعليق الفيدباك أول ما يقع أو أول ما يحل المشكلة هو دكتور المادة. إذا كان واجهت أي مشكلة بالمادة، وبعد ذلك إذا ما أنجز دكتور المادة تروح لرئيس قسم. خلاص. وإذا ما رئيس قسمك أنجز تروح للوكيل التعليمي، بعد ذلك تروح للوكيل الكلية، وبعد ذلك عميد الكلية، وإن شاء الله ما تصل هذه الأمور يعني إلى هذه المواصيل. يعني أنا ما أوفيكم العام الماضي تضايقنا جميعا، الدكتور عمر يمكن يفيدكم أكثر. يعني فصل صيفي لبعض الشباب هداهم الله وما وافقنا، وكان معانا النظام والحجة، فوجئنا الشباب اتجهوا للدكتور شايع وكيل الجامعة لشؤون التعليم. هناك خطوات، هناك أشخاص تم تجاهلهم وكذا. وأنا أقول لكم من خلال تجربتي ومن خلال نصيحة لأخ كبير أن الأمور إذا جاءت من فوق تتعقد أكثر مما تظن. والله يحصل فيها تعقيدات ويحصل فيها زي ما يقول مشادات، وهذا النظام وهذه اللوائح، لأنه في الأخير بين أيدينا النظام والآخر، وما يمكن نتجاوز على أحد، ولا يمكن إن شاء الله أننا يعني نظلم أحد، بالعكس نبغى مصلحتهم. ولكن في نظام، كيف أتجاوز النظام؟ وهو أيضا في الأخير كمان اللي شرع النظام هو الجهات العليا، الجهات القيادية في الجامعة. فكيف يعني أتجرأ أنا وأتجرأ أتجاوز عن النظام وهو اللي وضع النظام؟ فرجاء يعني رجاء، وإن شاء الله نكون كذلك، إننا كلنا يعني منكم وإليكم في الوكالة التعليمية، نحن منكم وإليكم. أي خطأ، وهذا خطأ وارد جدا، اتجهوا لرئيس القسم أو دكتور المادة، ثم الوكيل التعليمي، ثم وكيل الكلية، ثم العميد ودكتور عمر. إن شاء الله لن يقدر في إنه يحل المشكلة خلال ثواني. أسأل الله سبحانه وتعالى لكم التوفيق، وأتمنى لكم إن شاء الله سنة مباركة، وكل عام وأنتم بخير مرة أخرى. السلام عليكم. الآن يتفضل سعادة رئيس قسم العلاج الطبيعي الدكتور أسامة خالد بإعطائكم نبذة عن برنامج بكالوريوس العلاج الطبيعي بالكلية، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا نرحب بالطلاب الجدد الذين تقابلنا معهم بالأمس في الكلية، ما شاء الله أشكالهم ما شاء الله مفرحين وأسئلتهم ما شاء الله عميقة. ونرحب أيضا بالطلاب القدامى اللي ما شاء الله هم اللي شالوا الجلسة اليوم كلها، ما شاء الله عدوا أشياء ما حصلت قبل كده ما شاء الله. فإن شاء الله تستفيدوا بإذن الله وتكونوا على قدر المسؤولية في الكلية، ونلتزم بالخطة الدراسية، وإن شاء الله تكونوا ناس مبدعين. وكما قال الدكتور عبد القادر، احنا اولا واخيرا في مدينه النبي صلى الله عليه وسلم اللي نشأت منها الرساله وانتشرت منها الدعوه والعلم في ارجاء الدنيا. فان شاء الله نعيد ان شاء الله نكرر باذن الله بالصبر والدراسه والمثابره، وان شاء الله تكونوا على قدر المسؤوليه. عشان لا اطيل عليكم، قسم العلاج الطبيعي انشئ سنه 1432 وبدات دخلت اول دفعه وكانت 40 طالب، ثم الان عندنا دفعه سنه اولى ثانية وثالثة ورابعة. الخطة الدراسية للقسم بتنقسم إلى 3 أجزاء. الجزء الأول سنة تحضيرية اللي انتوا أخذتوها في الجامعة الطلاب الجدد، والجزء الثاني اللي هي سنوات الدراسة داخل الكلية وعبارة عن 8 مستويات دراسية. ثم الجزء الأخير هو التدريب الإكلينيكي اللي هي سنة الامتياز، سنة كاملة تفضل في أحد مستشفيات وزارة الصحة.
بالنسبة للخطة الدراسية اللي داخل الكلية اللي احنا مسؤولين عنها، مسؤولية أساسية، بتنقسم إلى قسمين. الشطر الأول هو الشطر الأكاديمي، وهو عبارة عن 4 مستويات دراسية. المستوى الأول والثاني والثالث والرابع يتم تدريسهم في الكلية بالتعاون مع كلية الطب وقسم الفارماكولوجي في كلية الصيدلة. وطبعا المواد العامة اللي هي بتدرس من قبل الجامعة زي الثقافة الإسلامية واللغة العربية. القسم الثاني من الخطة الدراسية هو قسم إكلينيكي، بيبدأ من المستوى الخامس حتى المستوى الثاني. القسم الإكلينيكي بتدرسوا فيه مواد التخصص اللي هي تخصص العلاج الطبيعي لأمراض الآبار وأمراض الأعصاب، أمراض البطنة والمسنين، أمراض الأطفال، وصحة الرجال والنساء. دي المستويات اللي هتدرسوها إكلينيكيا من المستوى الخامس وحتى المستوى الثاني. إن شاء الله بعد الخروج بالتفوق إن شاء الله توجهوا لأحد مستشفيات وزارة الصحة وهتاخدوا سنة الامتياز، السنة التدريبية. طبعا انتوا الطلاب القدامى شافوا الكلية وشافوا مجالات العمل. نتحدث عن الطلاب الجدد شوية. أنا بعد ما أتخرج ممكن أشتغل. طبعا مجالات العمل في العلاج الطبيعي كثيرة جدا. أولها إن شاء الله الطلاب المتفوقين عندهم فرصة أكبر في الجامعة، تتعين إن شاء الله في الجامعة معيد وتاخد سلك التدريس لغاية لما توصل إلى أستاذ. عندك كمان بعد الجامعة على طول مستشفيات وزارة الصحة، تتعين في مستشفى وزارة الصحة أخصائي علاج طبيعي وتتدرج وممكن تصل إلى إدارة مستشفى. طبعا وعندنا هنا مثال الدكتور عبد الله الشنقيطي وكيل الكلية، هو أخصائي علاج طبيعي وحاليا قبل ما يجي الكلية كان مدير مستشفى التأهيل الطبي، فوصل ما شاء الله من أخصائي وتدرج حتى وصل إلى رأس المستشفى نفسها. عندنا كمان مراكز التأهيل اللي موجودة في المملكة بكثرة. عندنا العيادات الخاصة، انت عندك فرصة ان انت تفتح عيادة خاصة بيك وتعمل مركز علاج طبيعي. عندنا المستشفيات العسكرية بتقبل اخصائيين العلاج الطبيعي، طبعا المستشفيات العسكرية والحرس الوطني. الأندية الرياضية طبعا انتم عارفين دور العلاج الطبيعي كبير جدا في الأندية الرياضية. وعندنا هنا في المملكة في أكاديمية مشهورة جدا وتعتبر متقدمة عالميا، وهي أكاديمية النادي الأهلي اللي في جدة. النادي الأهلي في جدة عنده أكاديمية ممتازة جدا تعتبر على مستوى عالمي، فإن شاء الله دي مجال من مجالات العمل. طبعا في بعض الدول الأخرى لسه احنا المنطقة العربية ما طبقتش تماما العلاج الطبيعي، له دور في المستشفى في المدارس وفي المصانع. بيبقى في أخصائي علاج طبيعي جوه المصنع وهو المدرسة عشان يعمل سكريننج دايما للطلاب والعمال عشان يمنع أي مشاكل أو ديفورميتيز، يعني تشوهات في القوام نتيجة طبيعة العمل أو طبيعة الدراسة. طبعا من الأماكن المهمة اللي ممكن نشتغل فيها العلاج الطبيعي مراكز المسنين. في مراكز اسمها مراكز المسنين، طبعا انتوا عارفين الناس الكبار في السن وعندهم مشكلة في التوازن ومشكلة في عضلاتهم، فالعلاج الطبيعي بيبقى ليه دور أساسي مع المسنين. آخر شيء عشان نختم بسرعة أنا أود أن أركز عليه هو النية اللي أنت دخلت عنها الكلية. أنا مش عايزك تدخل الكلية وتتخرج زي ما دخلت زي ما خرجت وتطلع وتشتغل وتعيش حياتك وخلاص، لا. النية كما خلقنا الله سبحانه وتعالى وقال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فأنت حياتك كلها كما قال سبحانه وتعالى في سورة الأنعام قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. فاحنا أولا وأخيرا هو ده مدار حياتنا. فأنت إزاي تحول شغلك أو دراستك دي إلى طاعة لله؟ هو بالنية بس، كما قال صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فإن نويت صالحا فصالح وإن نويت سيئا فسيئا. تمام؟ فأنت حتى الحاجات الأساسية اللي أنت بتقضيها زي الأكل والشرب وخلافه تحول لعبادة إذا نويت معها نية صالحة. نويت تاكل عشان تتقوى لطاعة الله فالأكل عبادة وهكذا. فاحنا ايه النوايا اللي هتنموها ان شاء الله في الكليه؟ اول نيه وحاجه مهمه جدا ان انت تعبد الله سبحانه وتعالى، انت بتطيع الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ركز جدا في القران والنبي صلى الله عليه وسلم في احاديثه على العلم، فانت سلكت الحمد لله طريقا الى العلم، فدي اول نيه. ثاني شيء ترضي والديك. لو والدك شافك متفوق في الاوائل مبتعث وبقيت دكتور مشهور اكيد هيكون سعيد، فده نيه ارضاء والديك. من الحاجات المهمة جدا ان انت تخدم المسلمين. انت هيجي لك مريض وزي ما انت بتروح بوالدك او والدتك للطبيب انت بتبقى احسن خدمة طبية. كذلك انت لازم تتعلم كويس عشان لما يجي لك المريض اللي زي والدك وزي والدتك تعمل معاه احسن خدمة طبية.
واخر شيء هو ان احنا نرجع اللي قال عليه الدكتور عبد القادر البصري، نرجع المدينه تاني والمسلمين زي ما كانت نسينا والفارابي والناس دول. ان شاء الله انتم قادرين. والطلاب امس في لقاء مع الطلاب في بتوع العلاج الطبيعي بالذات سالوا هل ممكن في فيجرز في العلاج الطبيعي؟ فاحنا عندنا ما شاء الله في فيجرز في المملكه وخارج. الدكتور عبد الله الشنقيطي ما شاء الله من الفيجرز المشهوره في العلاج الطبيعي. دوليا مشهور جدا ومحليا مشهور جدا. وتم تكريمه من الامير سلطان عليه رحمه الله سابقا لابحاثه المشهوره في الليزر. عالميا في كثير جدا من اخصائي العلاج الطبيعي والاساتذه بتوع العلاج الطبيعي سواء العرب او غير العرب متفوقين جدا. فاحنا ان شاء الله كل النوايا دي نستحضرها مع الدراسه بتاعتنا عشان نحول حياتنا العاديه الى طاعه ونستفيد. اخيرا اعضاء قسم العلاج الطبيعي الحاليين الدكتور سامح رفعت استاذ مساعد بالقسم، وطبعا الدكتور طارق الجوهري استاذ مساعد امريكي وحصل على البورد الامريكي، ده اعلى بورد في العالم بالاضافه للحصول على درجه الدكتوراه. فما شاء الله ده يعتبر اضافه قويه جدا للقسم. وطبعا الاستاذ الدكتور عبد الله الشنقيطي وده غني عن التعريف، ده جمع ما بين الحسنيين زي ما بيقولوا، اللي هي الشغل الاكاديمي في الجامعه والشغل الاكلينيكي في المستشفى. واخيرا اخوكم الاكبر يعني اسامه، واي سؤال في اي وقت احنا القسم وجد عشانكم انتم، ولو انتم مش موجودين ما كانش فيه قسم العلاج الطبيعي. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والآن يتفضل أخي الطالب عبد الله الأحمري بإلقاء كلمة عن الطلاب ومسيرتهم في الكلية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا أحب أرحب بإخواننا الزملاء الجدد، نرحب فيهم بين إخوانهم